السلام عليكم يا اغلى مشتركات على قلبي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا ربي، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. قبل ما نبداو الفيديو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. صحة رمضانكم وصحة فطوركم وصحة في سحوركم، وان شاء الله تكونوا صمتوا بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي. الفيديو تاع اليوم حبيت نشارك معكم tarte fraise بعجينه بزاف بزاف هايلة وتجي مقرمشه هذه العجينة وكريمه خفيفة وبنينه بالبزاف. نبداو ب pâte sucrée. انا دائما les fonds de tarte تاعي نخدم pâte sucrée. في العجينة عندي 125 غرام زبدة مع 100 غرام سكر glace، نخلطهم مليح ومن بعد نزيد لهم حبه بيض وصفار حبه بيض وني نخلط بال batteur. لهنا تقدروا تخلطوا بال batteur ولا تخلطوا بيديكم كيما تحبوا. درت الحبة بيض مع صفار حبه بيض، خلطتهم كامل مليح، زدت لهم رشه ملح مع arôme fraise، درتها بالذوق الفراوله هذه العجينة، درت غير شوية arôme fraise واني نخلط مليح بال batteur. زدت لها نص مغرفه صغيرة تاع خميره الكاطو، زدت لها الفرينة. لهنا الفرينة درت من 250 غرام حتى 300 غرام، لهنا كل واحد وعلى حسب الفرينة تاعها، كاين اللي فرينه تشرب كاين اللي الفرينة ما تشربش. ولموا العجينة لموها ما تعجنوهاش، دائما نقول لكم العجينة لموها ما تعجنوهاش وخلوها تريح. بعد من لهنا ما درت العجينة تريح، جيت ندير crème pâtissière. crème pâtissière عندي نص لتر حليب، 100 غرام مايزينا، 60 غرام مايزينا، 100 غرام سكر. درت الحليب مع شوية سكر فوق النار يسخنوا، درت المايزينا مع السكر اللي بقى مع زوج صفار بيض وخلطتهم مليح. ومن جبت هذاك الحليب كي تفالي درتو مع الخليط تاع المايزينا والبيض والسكر، خلطته مليح ومن بعد صفيته بين نحول هذيك الحبيبات، ومن بعد عاودت رجعته فوق النار حتى عقد لي مليح هذاك الخليط تاعي. هذه crème pâtissière اللي معتمدة عليها اللي ندير على هذه ال crème pâtissière اللي نديرها. لهنا جبت له film alimentaire ودرتو contact مع الكريمة باه ما يتندالكمش، وخليتها تبرد في الفريجيدار. ومن بعد كي تبرد راح ندير لها كريمة diplomate. كي تبرد ندير لها شوية arôme تاع fraise مع شوية مع كاس شونتي مع شوية معجون تاع ال fraise. المهم دوك تكملوا الفيديو وتشوفوا كلش. لان بعد ما ريحت لي العجينة حليتها بالحلال عادي، حطيتها هكا على sachet، دائما نحب نحط على sachet ولا papier cuisson كيما تحبوا نتوما. وجبت ال moule تاعي رشيته بشوية فرينه السنيوه تاعي، ودرت هذيك ال fond de tarte لهنا في السنيوه تاعي. ولهنا جيت نخدمهم صغار، شحال من مرة خدمتهم معاكم، اني خدمتهم ماشي خطره ماشي زوج. انا هذه الطريقة اللي نخدم بها، نحل العجينة ونطبع ومن بعد نديرها في les moules تاوعي. اني خدمتها معكم شحال من مرة pâte sucrée، اني خدمة معكم les fonds de tarte، يعني ماشي هذو الخطرة الاولى اني نخدمها معكم، mais حبيت نشارك معكم ال tarte تاع ال fraise. ولا هنا درت لهم ال fraise كيما راكم تشوفوا، المعجون تاع ال fraise هذا. ومن بعد حنغطيهم بالعجينه، العجينة اللي بقات لي حنخدمها هكا شرائط ونغطيها من الفوق. دوك تشوفوا كل حاجة في الفيديو. ولهنا العجينة ما كفاتنيش، اللي بقات لي دخلتها، اللي بقات لي دخلتها هكا كطيب. ومن بعد مع التالي درت لها الكريمة تاع ال fraise، الكريمة تاع ال pâtissière، crème diplomate انا خدمت اليوم كيما راكم تشوفوا في الفيديو. شوفوا كيف راني نخدم في هذوك الشرائط تاع العجينة. ولهنا يجو واحد les tartelettes يجو بزاف بنان، وهذو les tartelettes اللي هكا خدمتهم يجو ملاح مع قهوة حليب، يجو بزاف بزاف بنان مع قهوة حليب، surtout كي ديروهم بالمعجون تاع المشماش. هم لهنا بعد ما كملتهم كامل، كملت هذاك ال fond de tarte تاوعي كامل. لهنا ما تنساوش قبل ما ديروهم تثقبوهم شوية باه ما يطلعوا لكمش، لهنا نثقبوهم كامل بالفرشيطه قبل ما ديروا المعجون، ثقبوهم شوية. لهنا راني ثقبت هذيك الكبيرة اللي حنديرها tarte de fraise. لهنا راني فرصة خويا كانت على هذيك اللي درت هذه la tarte، ثقبتها كامل بالفرشيطه. ومن بعد هذيك الكريمة بعد ما بردت لي مليح، وسيتها كامل بال batteur، زدت لها كاس شانتيي مع مغرفه كبيرة تاع معجون ال fraise وشوية arôme تاع ال fraise. كشغل ما نحبها كشغل تعطيني هذاك ال rose clair، ما حبيتهاش foncé بزاف، درت لها غير شوية arôme تاع ال fraise. ولا نتوما تتحكموا. في الكريمة تاعكم كيف تحبوها تجيكم. وجات واحد الكريمة يا البنات جات بزاف بنينه، وذيك الكريمة تاع diplomate تجي بزاف بنينه، surtout crème pâtissière اللي معتمدة عليها. هاي لهنا les fonds de tarte بعد ما طابوا لي، لهنا مع الاول درت لهم شوية معجون تاع ال fraise، ومن بعد درت لهم الكريمة، ومن بعد درت لهم ال fraise. وكنت تشوفوا كل حاجة موضحة في الفيديو. ان شاء الله تكونوا فهمتوني، وان شاء الله الفيديو يكون موضح. البنات روحوا ليا للتيك توك cuisine منال، راني حطوه لكم في الرابط تحت في صندوق الوصف، راني نحط لكم في صندوق الوصف، ادخلوا ليه. راني نحط كل يوم فماك à jour، راني نحط وصفات مش كيما اليوتيوب، من فماك راني الوصفة اللي نديرها نحطها في نفس النهار، ماشي كيما اليوتيوب. اليوتيوب دا يعيني شوية في المونتاج ويعيني بزاف في ال audio كامل، على هذيك راني نبطا باش نحط الفيديوهات تاوعي في اليوتيوب. اما في التيك توك راني مانيش نحط الصوت تاعي، نحط غير الوصفة وندير الموسيقى هكا، على هذيك راني تجيني سهلة، راني نحط كل يوم وراني نحط الوصفة في نهارها. ادخلوا عندي في التيك توك cuisine منال. لهنا جبت حبيبات ال fraise تاوعي كما شفتوا بعد ما غسلتهم كامل، ما قطعتهم هكا على الطول كما راكم تشوفوا كامل في الفيديو، وزينت بها ال fraise تاعي. شوف كيف راني نزين بها. لهنا كل واحد وكيفاش يزين ال fraise تاعو، لهنا تزيين اختياري، كان يدير الدويرات كان يديرها، كل واحد وكيفاش يحب يزين la tarte تاعو. لهنا حكمت هذاك المعجون، لهنا ما كانش عندي ال nappage البنات، ال nappage ما كانش عندي nappage، على هذيك اللي استبدلت بالمعجون تاع ال fraise، واسيتو كامل بالمعجون تاع ال fraise. هذا ما كاوش درت لها البنات. وهذوك الصغار les tartelettes صغار ثاني درت لهم مع fraise، زينتهم بال fraise، والاخرين رشيت عليهم سكر glace. دوكا تشوفوهم في الفيديو. هذه هي la tarte fraise تاعي، جات بزاف بزاف بنينه، surtout هذيك la crème جات بنينه وخفيفة. قلت لكم هذوك les fonds de tarte صغار اللي درت لهم العجينة من الفوق رشيتهم بشوية سكر glace، واللي ما درت لهمش العجينة من الفوق درت لهم غير المعجون، درت لهم الكريمة وشبعتهم بحبيبات fraise. دوك تشوفوهم في الفيديو راني حطاتو. كملوا الفيديو حتى الاخر، وما تنساوش اشتراك وال j'aime وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. هاهم هذوك الصغار كيفاش درت لهم، درت لهم هكا حبيبات fraise، وهذو درت لهم غير سكر glace من الفوق هكا رشيتهم بسكر glace. وهذه la tarte اللي درتها، قلت لكم هذا الفيديو، هذه la tarte درتها بمناسبة عيد ميلاد تاع خويا، نقولوا bon anniversaire، عيد ميلاد سعيد وعقوبال 100 سنة ان شاء الله. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم. كما قلت لكم ما تنساوش تروحوا للتيك توك، قلت لكم اني نحط الوصفات كل يوم واني نحطها في نهارها. البنات اللي حبت تتبع الوصفات تاوعي ولا حبت تتبع الوصفات تدخل للتيك توك. وهذه هي السهرة تاعنا كانت، قلت لكم l'anniversaire تاع خويا، درت له شوية هذاك ال flan البنات، يعني خدمته flan تاع كراميل. ان شاء الله ثاني لكم مع الروتين تاع الحوت وكامل، وعندي واحد الروتين نحط لكم هذاك ال flan. وهذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله عجبكم الفيديو تاع اليوم. وفي الاخير نقول لكم صحة فطوركم وصحة سحوركم، وتصوموه ان شاء الله بالصحة والهنا، وان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم. وفي الاخير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة. لازمك تتعلم تعيشي بلا بيه. أنا راضي. راضي تريح تبرا توقف على كرعيك ترفع ياسين ما تنساهاش. ونحن هنا. اسمحي لي حورية، كاع واش درت معاك ماشي باش نبعدك عليك، mais au contraire حبيت نقرب لك ما عرفتش كيفاش.